عليكم ومرحبا بكم معنا في قناتكم باب تيفي في مملكتي وفي كوزينتي. كما راكم تشوفوا خرجوني من الغونديفو وجيت باش نطيب لهم باسكو ليكيب ديسيداو يديروا ريجيم وحبوا ان منو هيلتي مش من الحمار مات، حبوا يديروا الريجيم وينحوا على ليطا. الوغ كيما انا مامتي لا دخلتي من الخدمه وكنتي مبريسيا وراجلك دارلك لا بريسيون تقدري ديري لا ميم شوز، ماكيي شابه دخلي طيبي. جو بريباري دو سالاد اي ان ديتوكس، سي تري تري سامبل مليح العشاء، سورتو كي تدخلي من الخدمه تجوعي 5 6 مع سيركيلاسيون. هذا المنيو يساعدك بزاف بزاف. نروحو نشوفوا وشنو هما لي دو سالاد اللي راني راح نديرهم اليوم. كينوا، زيت زيتون، الخيار، الزبيب، لا كاروت، لا طوماط، البرسيل، لو طون ناتور، العدس، البصل، لي زوليف، كحوله وخضوره على حسب الكو تاعكم، لا طوماط، المعدنوس، زيت زيتون، شويه ملح، كرعمه تاع ريتله ونص، الخيار، 12 ورقه تاع النعناع، جانجومبر اي لو سيترون ديالنا. لا بروميير سالاد وهي سالاد تاع العدس، ولفنا انا ناكلو شوربه عدس، ولكن اليوم راح ناكلوها اون سالاد. لازمنا دي لونتي، لي لونتي ديالنا بيان سور ليكيب شاطرين عباك وجدوا لي كلش قطعوا ما عندي ما نقول. لي لونتي تاعنا نكونوش مخناهم بيان سور اي كاين بليزيور انغريديون راني راح نديرهم. انا دوك نبدا بلي لونتي ديالي نروح نحطهم يغليو، داروا لي مام الماء يغلي، والماء تاعنا جيسبر درتو له الملح. فوالا حطينا لي لونتي ديالنا يغليو لمده 5 حتى ل 8 دقائق، سا ديبون على حسب لا كاليتي تاع العدس اللي شراها ارسلان اليوم يا درا. لا دوزيام سالاد تاعنا هي لو كينوا. لو كينوا كاين بزاف اللي ما يعرفوهش ولا متواجد دركا في لي سوبر ديالنا، كاين لو بري تاعو il varie entre 250 et 350 دينار. حاب يقول في متناول الجميع، انا نقول باسكو لا كونتيتي تاعو ديري 100 غرام تدوبلا. ومن بعد نحكي لكم على لي بيان في ديالو كيفاش اكتشفوه والحكايه. دوكا نحطو يغلي باسكو لازم له 5 مينوت. تغلي الماء تاعك، ديري له الملح وتحطيه يغلي. اي فوالا بوغ لا سالاد دو لونتي راني راح نديرها سامبل وتكون بنينه كيما وصيتهم في التليفون. كيما وجدوا لي قطعوا لي البصل، لي زوليف، كحوله وخضوره على حسب الكو تاعكم. اللي ما يحبش كحل ما يديرش، ما يحبش خضر ما يديرش. اي بيان سور لازمنا لا طوماط، المعدنوس، اي انا جو في راجوتي شويه فلفل كحل اي شويه ملح. هذه تقدري تبريباريها ان جور الافونس كي تكوني على بالك بلي غدوه راكي راح ديري لا سالاد دو لونتي وما عندكش الوقت. في الليل ديري بابي فيلم وحطيها في الفريجيدير تربحي الوقت ديالك. بوغ لا سيزونمون تاعها راح ندير لي زورانج، حبه تشينا نعصرها مع زيت زيتون باسكو على بالكم بلي ماشي كامل الناس تحب ريحه زيت زيتون، باش نطفيو هذيك الريحه وحنا بلاد زيت زيتون الحره الله الله البنينه. اي اون سي كو ما كاش خير منها باسكو صحيه ومليحه ونداوي بها لاغريب ونديروا بها بزاف حاجات. اون فيت زيت زيتون تاع بلادنا. بور لا سالاد تاع الكينوا يلزمنا بلوس دانغريديون، سا فا تر سامبل. انا راح نديرها سكري سالي، فيها الكونكومبر، فيها الزبيب، لا كاروت، لا طوماط، البرسيل، ونخلطهم كامل مع بعضهم. نعصر لهم القارص نفس الشيء تقدري ديريه ان جور الافونس. تقطعيهم تغطيهم بابي فيلم كي تجي تغلي غير الكينوا تاعك اي سا فا اتر فاسيل افير. لازمنا لو طون ناتور فيو كو سي ان منيو هيلثي دييتيتيك صحي. لازمنا لو طون ناتور تاعنا. بيان سور تقدري دوزنيه انت شويه، ديري له فلفل كحل، شويه ملح. يفو با تكثروا من الملح سورتو لي زيبر طوندو، ولا ولفوا روحكم بلا الا ما عندكم حتى مرض تاكلوا دومي سيل. فوالا ومن بعد على فان بيان سور رانا راح نستعملوا فروماج ريجيم بور ادوسير باش نزيدوا هذيك لا بتيت فريشور، نزيدوا له نعناع اي تو. بما انه رانا في الدومين تاع الريجيم ودغيا اليوم لا كوتش ديالنا راح تفرح بينا بزاف بزاف، راني راح نحكي لكم على لو ديتوكس اللي نشربوا انا كل يوم. تبعوه تشوفوه في لي ستوري تاعي. لازمكم قرعمه تاع ريتله ونص كيما هذه. نحب نقول ما لازمش امكانيه تقولي ما نقدرش وما عنديش تبي سباي مدام. الوغ لازمك قرعه تاع الماء. اي لي زانغريديون هادوما وشنو؟ الخيار مقطع هكا، 12 ورقه تاع النعناع هايل، اي لو سيترون ديالنا. نحلو القرعه شوفي باش تشوفي سي تري تري سامبل باش برك نحي لكم تفنين. ريغاردي
انا هاد الديتوكس نشربو قبل الريجيم كيما نعميهاش كيما هاد الاونه الاخيره باسكو راني نتريشي وبيتزا وما نديروش كيما انا كي نكون راح نبدا الريجيم ديالي بيان سور نوجد لو ديتوكس هذا نحطو يبرد parce que ça rafraîchit, c'est excellent pour la peau, pour l'intestin, pour l'estomac et ينحي الغراس, c'est un brûle graisse bien sûr. بصح ما لازمش تكثروا منه. هاد القرعه تاع ريتلا ونص pendant 3 jours. قرعه. Après, vous commencez votre régime ou là vous faites un autre détox et puis bien sûr, كاع les émissions je vais vous donner plein d'astuces et plein de détox ساهلين تقدروا ديروهم تقدري تديه معاك الخدمه تقدري توجديه لراجلك باش ينحي العليطه تاعو باسكو الرجال تاعنا ياكلوا بزاف الخبابز ويخلطوها بالغازوز alors voilà راكي راح تعاونيه voilà c'est super simple كيما راكي تشوفي وكيما راكي تشوف سيدي voilà. Ou le gingembre, il a comme le gingembre حب ديروه ولا ديرو هدايا en poudre. La quantité انا ندير عيني ميزانيه ولكن نتوما ديروا une demi-cuillère à café. Voilà, toujours maladroite. أنا في طبيعي وعادتي لا أتغير. Il faut toujours faire ça باش يتخلطوا les ingrédients. Bien sûr le gingembre ديالنا تقدري تشربيه sur place كيما راني راح ندير أنا maintenant. Et il est excellent. أنا je conseille دايما الناس اللي دير ريجيم je suis pas diététicienne ni coach. Je suis chef ناس تعرفني ولكن الخبره تاعي تخليني اني نكونسيكم في الهاتي ومن الخبره تاعي في لي ريجيم اللي درتهم بزاف وعاودتهم وسيتهم كامل وفهمت باللي سي تري سامبل il faut juste manger équilibré وتعملوا الرياضه والمشي وسورتو ترقدوا vous 8 heures هذا ما كان يا با دو تروك ماجيك جو لاسري لا كوتش في الحصص تاعها هي اللي تسبليكي لكم كل واحد في خدمته باش ما ندولهاش بلاصتها تقول لك تلعبنا بالخبزه نشوفوا العدس ديالنا ما قعدلوش بزاف فريمون 1 مينوت والكينوا تاعنا كيف سكي جينيال فوفي بريباري دو روسيت عندهم لو ميم تايمينغ 5 دقائق وانتوما العشاء تاعكم راهو واجد ولا تقدروا توجدوها من اليوم تدوها معكم للخدمه دون دي بواط اي تو ça vous permet de manger équilibré et d'éviter les sandwichs le gras et la malbouffe surtout. alors نقول لكم قعدوا هكا كيما راكم نسقم شويه الكوزينه نريغلي شويه روحي نعاودوا كينوا زيت زيتون الخيار الزبيب لا كاروت لا طوماط البرسيل لو طون ناتور العدس البصل لي زوليف كحوله وخضوره على حسب الكو تاعكم لا طوماط المعدنوس زيت زيتون شويه ملح كرعمه تاع ريتله ونص الخيار 12 ورقه تاع النعناع جينجومبر اي لو سيترون ديالنا روكوكولاتين بابيون اي متفرجين تاع باب تي في لو كينوا تاعنا طاب والعدس كيف راهو طاب نحيناه من الماء بيان سور لازمكم سوا كسكاس ولا صفايه كبيره ودركا on va faire le dressage. alors كيما شفتوا لو ميلانج نعاودوه لكم فيت في كاين زبيب كونكومبر لا كاروت الطوماطيش اي دو سيترون والمعدنوس دركا نخلطوا لو كينوا تاعنا يجي هكذا 5 دقائق كافيه باش يطيب قلت لكم هو عشبه الي فريمون بون وفيه لي فيبر بزاف تم اكتشافه في 1970 حسيت روحي شغل ندير لكم شريط هذاك تاع بكري 1970 في امريكا الجنوبيه اي شافوا باللي هاد العشبه عندها بزاف لي بيان في تقدروا تاكلوا منها انورميمون وما تسمنوش اي اون بلوس دو سا تشبعوا فوالا خلطوا بيان سور دو بريفيرونس كوم سي اون سالاد تاكلوها بارده تحطوها في الفريجيدار يفو توجور كي تحطوا حاجه في الفريجيدار ديروا بابي فين باش ما ترفدش ريحه الفريكو ولا سي فو فولي اتر ايكونوميك وما تستعملوش ديروا كاس خل صغير داخل الفريجيدار ينحيكم كامل لي زودور وما يتقلبوش بيناتهم روايح فوالا نزيدوا شويه باسكو
ليكيب راهم غاشي الله يبارك فوالا وكامل راهم يستناو في الكينوا اي فوالا خلطوا كامل لي زانغريديون. Après vous voulez اللي حاب يزيد par exemple des épices ولا انا كل خطره كيفاش نحضرها من داك ندير لها سوماك كاين épice libanais c'est un brûle graisse ولا نديرها لي غران شيا لي غران شيا تانيك سي دي غران brûle graisse كي تكونوا افون في الريجيم ولا ديروا الكيتو ولا هاد لي épices كامل ملاح. Voilà. Après on utilise le thon nature تاعنا نزيدوا له شويه فلفل الكحل ميم لا سالاد ديالنا نزيدوا لها فلفل الكحل فوالا ان بو دويل دوليف اللي ما يحبش يدير زيت نورمال بصح اون كويير كافي باسكو كونط اون ان ريجيم هو انه نبعدو نكونوا ديفيسيت كالوريك ونبعتو كامل على الكرا alors de préférence utiliser ça voilà. شفتوا بلي سهله et en plus de ça c'est très très bon. D'abord vous allez réessayer ça عندكم et me donner vos avis parce que moi vraiment j'adore. Je suis une grande fan de salade de quinoa. Voilà. Merci نغير فتاي. ماشي باسكو ما عندناش مغارف ولكن انا عندي دي زابيتود نحب نوتيليزي مغرفه عندي دي كوير فيتيش كومون دي وناخذوا العدس تاعنا. كنتو شفتوا بلي درت لا طوماط قطعتها عندي الزيتون خضر كحل معدنوس وشويه بصل تقدروا تزيدوا اللي يحبوا توم يقدروا يزيدوا ميم الثوم فوالا. pour changer un peu et هادشي تاني تقدروا تمدوا هاد لي صات تقدروا تمدوهم لولادكم et ça vous permet توكلوهم les légumes parce que لازم نوكلوا ولادنا les légumes au moins 5 fruits et légumes par jour. par contre l'assaisonnement تاعو كيما سبق لي وقلت في الديبي فيه التينا وزيت زيتون. الا ما تحبوش التينا غاستي في الكلاسيك انا نحب النواع ديروا سيترون فوالا كل واحد على حسب الذوق تاعو. انا جو دون لا ريسيت دو باز ابري سوي كرياتيف وماذا بيا تبعتوا لي لا كرياتيفيتي تاعكم تقولوا لي انا نسيت ان اوتر اليمون ولا اون اوتر ايبيس فوالا. et les deux salades تاعنا elles sont prêtes. sur et نزيدو le fromage régime. sur les deux salades تقدروا تزيدوا le fromage régime من الفوق. ça fait joli esthétique en plus c'est bon. voilà نزيدو له شويه فلفل الكحل et le citron. C'est bien aussi que طيبي madame, vous faites ça par amour et vous faites un très joli dressage. ليك تقدري ما ديري كيما انا تعيطينا لي ما تماكيلك باش تماكيش طيبي الشابه دائما كيما انا وكي يجي راجلك يلقاك شابه يزيد يلقى الماكله شابه حتى ربحي بطاقه استحسان. انا نقول لك مدام سوري يديك رحله. لو ديتوكس تاعنا راه هنا نقدروا نزيدوا دي رونديل دو سيترون عادو نخلطوه شويه et le menu تاعنا il est prêt. C'était une salade de quinoa, une salade de lentilles et un détox express. J'espère que les recettes اليوم عجبوكم et vous allez les refaire وما تطولوش علينا باش تبعتوا لنا le nom تاع l'émission parce que نتوما
من عندكم لأنا راح نسيليكسيوني لو نون تاع البرنامج ديالي. ما بقى لي غنقول لكم غدا حتما سيكون أجمل. خليكم دائما إيجابيين. تواصلوا معنا على باب تي في في الانستغرام فيسبوك على اليوتيوب. انفويوا الاقتراحات تاعكم منهم اللي نتعلموا ونتغيروا للأحسن إن شاء الله.